اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل خبز خالي من الجلوتين من غير اي نوع من الدقيق، وكمان بدون خميره او سيليوم او نشا، بمكون كده موجود عندنا في بيوتنا كلنا. طريقته سهله جدا وبسيطه وكمان اقتصادي ومش مكلف خالص. بيطلع طري جدا زي ما شفتوا وطعمه حلو قوي، هتحبي تاكليه وتقدري بقى تحشيه اللي انت عاوزاه. الخبز اللي بنتكلم عليه النهارده هو خبز الارز، هنعمله من غير دقيق رز. لايك وشير للفيديو وما تنسوش الاشتراك في القناه، ويلا بينا نشوف الطريقه. في البداية كده أنا جبت واحدة من البطاطس بالحجم اللي انتوا شايفينه ده، وابتدأت إن أنا أقشرها كده. هغسلها كويس وهحطها على النار تتسلق. وكنت جايبة كوباية رز من بالليل نقعتها في مية، وقمت الصبح بقى صفيتها كده من المية وحطيتها في الخلاط، وحطيت معاها البطاطسية اللي أنا دلوقتي قشرتها وسلقتها، وحطيت كده كوبايتين من المية، بس الكوباية دي صغيرة شوية، ورشة من الملح ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر وكمان معلقة من زيت الزيتون. وابتدأت أضربهم في الخلاط كويس جدا، يعني زودي الضرب عليهم لغاية ما تلاقيش أي أثر للرز. الرز أنا بنقعه حوالي 12 ساعة. شايفين القوام بتاعه حلو جدا كده، أنا عايزة القوام بتاعه يكون خفيف بالشكل ده. وخلاص كده سبته حوالي ربع ساعة وابتدأت أشتغل فيه. طاسة ما فيهاش أي نوع من الدهون، يعني ولا زيت زيتون ولا أي حاجة خالص، بس تكون سخنة وبتنزلي بالخليط بتاعك. وبحرك الطاسة بالشكل ده عشان ما يكونش الرغيف كده تخين، ويملى الطاسة كده ويكون مدور وشكله كويس. أول ما بيبتدأ كده العجين خلاص بيختفي كده معايا من الوش، ببتدي كده إن أنا أقلب الرغيف، بيتقلب معايا بكل سهولة. بقلبه مرتين تلاتة على الناحيتين، وخلاص كده هو استوى معايا. في الوقت ده بقى لو عايزاه طري قوي، بتستكفي كده مره كده ومره كده وخلاص بتطلعيه طري. انا بصراحه انتوا عارفين عني ان انا بحب العيش يبقى بلدن شويه، يعني ما يكونش طري قوي وبرده ما يكونش ناشف قوي، بين البنين. فبضطر ان انا اسيبه كده على النار، يعني شويه اكتر، يعني حوالي يقعد له دقيقتين تلاتة كده عشان ألدنه. بشيل كده بسرعه وببتدي احط غيره. الحجم اللي انت عايزاه بقى، عايزه تعمليه كبير عايزه تعمليه صغير، دي حاجه ترجع لك. شايفين؟ على طول ما بياخدش وقت خالص اهو. ببتدي ان انا اقلبه كده بكل سهوله. بخلص كده وببتدي اعمل اللي بعديه على طول. شايفين بقى الكميه اللي انا عملتها؟ انا بصراحه ما عدتهمش، بس هما كان كميه كبيره، يعني يطلع 12 واحده ولا حاجه. طبعا كميه حلوه جدا من كوبايه الرز. الرغيف سعراته قليله جدا، احنا ما حطيناش اي حاجه غير البطاطسايه، وبصراحه البطاطسايه دي حلوه جدا، بتخلي الطعم بتاعه ليه مذاق كده حلو، وكمان بتربط المكونات بتاعته. شايفين بقى؟ تقدري بقى تعملي منه كريب، وكمان تعملي منه سندوتشات شاورما، واي حاجه انت عايزاها. ممكن تعملي كده سندوتشات جبنه، تحطي بقى عليها طرنشات من الطماطم والخيار وشويه خضار كده، بتبقى تحفه. شايفين طار ازاي؟ تقدري تشكليه بقى بكل سهوله. بصراحه بحب اعمله سندوتشات زي ما بقولك كده. شايفين؟ تقدروا تعملوه كريب بالطريقه دي. وكمان لو عايزه تحشيه اي حشوه انت عايزاها صحيه موجوده عندك في البيت، بيبقى تحفه. يعني تقدري تعملي منه حاجات كتيره جدا، اهم حاجه بس تاكلي معاه شويه الياف كده، شويه خضروات، طماطم خيار فلفل، كمان شويه ورقيات يعني مثلا كابوتشا خس، اي خضره انت بتحبيها. الالياف دي بتبقى مهمه جدا مع الوجبه بتاعتك. شايفين طري ازاي؟ بجد الطريقه بتاعته حلوه قوي. واللي فاجئني كمان، انا اول مره بصراحه اعمله، ان الطعم بتاعه كمان حلو، يعني تحبي ان انت تاكليه. انا بتمنى تكون طريقتنا النهارده عجبتكم، ولو عجبتكم بقى ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه. يلا باي باي، سلام.